فرحة كبيرة وفوز غالي وفوز مهم وتتويج جميل. يعني النهاردة ليلة الاحتفال بالدوري تتويج جميل ولا أروع. هنروح نشوف مستر كولر مع زميلنا كريم أحمد قال إيه بعد المباراة. بجد التحية لكل مشاهدينا وكل جمهور النادي الأهلي العظيم. الحقيقة لابد إن إحنا يعني في البداية لابد إن إحنا نوجه كل التحية والتقدير لمستر كولر، شخصية مهذبة جدا، شخصية عارفة يعني إيه قيمة النادي الأهلي، تعامله مع اللعيبة على مدار الموسم الحقيقة شيء أكثر من رائع. بنشوف الكلام ده بيبانش بشكل كبير جدا من خلال السوشيال ميديا، لكن إحنا لازم نقوله في هذه اللحظات المهمة جدا. فوز مهم بالنسبة له، بطولة مهمة جدا على ما أعتقد. يعني مستر كولر بدأ يكتب اسمه بحروف من ذهب كمدرب أسطوري للنادي الأهلي. مبروك النهاردة على الفوز. In seinen Namen dann mit goldenen Buchstaben in der Geschichtebuch von Lahli zu schreiben als legendärer Trainer der etwas erreicht hat was kein anderer dann gemacht hat. Ja, ich habe nicht alles nachverfolgt, ob das jetzt noch keiner erreicht hat. Ich freue mich für die Spiele, ich freue mich für den Staff, für das ganze Umfeld, für die Fans, die ja unglaublich viel an Anzahl sind. Und dementsprechend ist das für mich jetzt nicht wichtig, ob ich jetzt dann später in den mit den goldenen Buchstaben aufgeschrieben werde. Ich freue mich und das ist meine Passion, zum Gewinnen und alles dafür zu tun, dass man gewinnt, dass man die Spieler motiviert. Und jetzt aktuell ist das sehr gut geglückt. في البداية أنا طبعا بشكرك على كلامك، لكن أنا ما أعرفش إن أنا فعلا يعني مدرب اسمي كتب بحروف من ذهب ولا لا، أو في مدربين عملوا أكتر مني أو أقل مني. الموضوع ده ما بيشغلنيش. أنا المهم بالنسبة لي جدا إن أنا أول حاجة إن أنا ما أفقدش الشغف، إن أنا عايز أكسب على طول، إن أنا بشكر جدا اللعيبة، بشكر الجهاز، بشكر كل الستاف بتاعي اللي ساعدني، كل عامل صغير ساعدنا في إن إحنا نوصل لكل اللي إحنا حققناه لغاية دلوقتي. سعادة الناس دي، سعادة الجمهور، سعادة كل جمهور النادي الاهلي العظيم في كل مكان، جمهور عظيم كما وكيفا كمان. فانا بشكرهم ومبسوط عشانهم، ومش بالنسبه لي مش مهم خالص انا، ومش مهم ان انا اسمي اتكتب بحروف من نور ولا من ذهب. انا المهم عندي ان لحظه السعاده والشغف اللي احنا فيها دلوقتي، وان انا اقدر اسعد الجمهور دايما. الاشياء العظيمه جدا ان انت تفنش بدون هزيمه، تفنش بارقام قياسيه كويسه جدا وقويه جدا، وده الحقيقه اللي يمكن كنا لامسينه في البدايه. حسبنا الدوري، لكن كان عندنا مباراه مهمه جدا وهي مباراه الزمالك. الدوافع كانت موجوده والرغبه كانت موجوده والجانب النفسي كان موجود. ازاي قدر يحضر لهذه المباراه قبل التتويج؟ Dann ist es auch wichtig, dann so ein Spiel zu gewinnen, so ein Derby-Spiel zu gewinnen. Die Spieler waren sehr konzentriert heute, haben auch ein Ziel erreicht. Wie haben Sie die Spieler vorbereitet, um diesen Ziel und diesen Fokus zu haben? Ja, es sind natürlich immer Gespräche oder Diskussionen, die wir haben. Dementsprechend ist es wichtig für mich als Trainer zu spüren, wie die Mannschaft drauf ist oder wie die einzelnen Spieler drauf sind. Und dementsprechend, wenn ich merke, dass irgendwie eine gewisse Lockerheit reinkommt, klar, dann muss ich natürlich eingreifen und versuche das dann zu korrigieren. طبعا ده عن طريق محاضرات كتير سواء جماعيه او محادثات فرديه مع اللعيبه، ان انا بحاول ان انا هم يركزوا ازاي واكلمهم على اهميه المباراه. اما بحس ان انا كمدير فني ان في لعيبه واحد او اثنين او مجموعه بدات تسترخي شويه او يبقى في شويه تراخي، لازم انا بتدخل على طول وببدا ان انا اشتغل معاهم عشان خاطر نفضل دايما في الحاله دي، حاله التركيز دي. اخيرا هل المرحله اللي جايه هيبدا مستر كولر يريح بعض اللاعبين، نبدا ندي فرص بشكل كبير جدا، لان المجهود كان كبير جدا جدا على مدار الموسم بالنسبه لك؟ Werden Sie in der nächsten Zeit dann vielleicht dann den einen oder anderen Spieler Pause geben, dann nach so langer Saison ist bestimmt dann der eine oder andere Spieler dann schon erschöpft oder müde, werden Sie anfangen dann ein bisschen Pausen zu geben? Ja, wir haben natürlich auch jetzt die ganze Saison haben wir rotiert und wir werden das natürlich auch besprechen, werden das anschauen. Aber es ist leider noch nicht zu Ende und wir hoffen, dass wir Urlaub haben dann danach, dass wir abschalten können, weil das ist extrem wichtig, auch dann natürlich für die neue Saison, dass wir wieder erholt Vorbereitung machen können und dann wieder Gas geben können. Und wenn das nicht der Fall ist, dann ist das extrem schwierig.
احنا كده كده اصلا طول الموسم بنعمل تدوير، احنا من يعني اكتر فرقه بتعمل تدوير طول الوقت، فهنشوف الفتره الجايه هنعمل التدوير بتاعنا ازاي والعدد بتاعه هيبقى ازاي الفتره اللي جايه، لان انا بالنسبه لي للاسف الموسم لسه ما خلصش، الموسم لسه مكمل ولازم اكسب الماتشات اللي جايه وهلعب على كده الماتشات اللي جايه، عشان كده مهم جدا بالنسبه لنا ان احنا ناخد اجازه طويله في اخر الموسم، لان ده هيدمر الموسم اللي جاي، ان انا لو ما خدناش اجازه طويله، وانا للاسف لغايه دلوقتي مش عارف المواعيد بتاعه البطولات والدنيا هتبدا امتى عشان اقدر اجهز فتره الاعداد وادي اجازات كبيره، لان اللعيبه دي محتاجه جدا انها تفصل فتره طويله عن الكوره عشان تقدر تعمل تبني الموسم الجاي، ولا اللعيبه هتقع منك السنه الجايه. كل الشكر والتقدير الحقيقه لمستر كولر لعيبه النادي الاهلي للجهاز الفني على المجهود الكبير، على الكوره فقط لا غير، الحقيقه مجهود كبير جدا بوزل بدايه من مجلس اداره النادي الاهلي، كابتن محمود الخطيب، لجنه الكوره، الكل الحقيقه اجتهد بشكل كبير جدا عشان النادي الاهلي